الصهده تاع الصباح، وهنايا باردة la glace. Top cinéma cinéma يا خوتي. ال vlog تاع اليوم راح يتبدا من الغابة تاع تازا، voilà كيما راكم تشوفوا. وهنا بدات الرحلة نتاعي، وجزت على هذو زوج صخرات اللي موالفين نشوفوهم في la télé. واش نقول لكم، جمال رباني في الطبيعة وخلق ما شاء الله تبارك الرحمن. تعاود تولي العقل تقول انا واش راني ندير مع هذا الخلق اللي خلق الله سبحانه وتعالى. عجبني الحال بزاف بزاف، و tellement اللي كنت شاحنة نجي ليهم grave كنت فرحانة، شغل درت انجاز، شغل ما على باليش défoulيت، نحيت كاع la pression تاع الخدمة. هنا تلاقينا بهاد البقرات، bien sûr اللي يروح الجيجل دائما راح يتلاقاهم تماك، parce que عندهم بزاف تربيه الابقار المواشي هذوما. الطريقة هنايا شوية ضيقه، تسمى تروحوا معاها غير بالعقل اللي يحب يزور هذه المنطقة، لانه ما يقدروش يجوزوا زوج طوموبيلات في هذا الطريق، لازم واحد يحبس باش يخلي الطريق لصاحبه. بلاصة شابه على طرف الواد، tout le temps كل ما راكم تمشوا حتلقاو des plaques كيما هكذا، البس تريكون تاعك باش تعرفوا بلي اكثر بلاصة سياحية فيها الحرمة. كي توصلوا لهذا البلاكه parking، هنا تدخلوا لداخل، تقاريو الطوموبيل تاعكم، تقطعوا الواد اللي فيه الماء، تلقاو جعليله صغيرة تلعبوا فيها، تتذكروا الطفولة نتاعكم كيما انا برت قلبي. واش نقول لكم، رايحة موليه في هذيك اللعبة. كي تكرهي وتمني لي سيداتي انتي ولادك والزوج الكريم، روحي دوري في الغابة اللي الاخضرار تاع الورق تاعها يحسسك بلي راكي زدتي من دارها وجديد، تحسيك شغل هذيك الطاقة السلبية كاملة راهي تتنحى فيك. Tellement بلايص شابين، tellement بلايص محترمين، تلقاو فيها هاد la source هنا ما بارد مكلاصي، تشربوا منه مليح للشريب، en même temps تدو معاكم اذا حبيتو، parce que هنا المنطقة شوية نائية، ما فيهاش بزاف، ما فيهاش اصلا حوانت ولا وين تشرو ولا تما، اللي يحب يروح يدي معاه الماكلة، surtout اذا كنتو حديروا pique-nique. تدو des belles photos هنايا. عجبني الحال، قعدت في الطريق نكذب عليكم، بعد مشيت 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 عييت وليت دخلت الغابة reposيت فيها، لعبت كيما راكم تشوفوا، vraiment يعني حاجة magnifique، حاجة روعه. قعدوا سمعوا الصوت تاع الشجر، الصوت تاع الريح، الزواوش، هذاك الزش تاع بكري اللي تعرفوه، من بعد تكره من الغابة تروح للواد تسمع الماء، ما تملش، منطقة تخليك دائما تريح. Voilà كيما قلت لكم قبيلة، تلقاو هذوك les plaques تاع البس تريكوك tout le temps وين تدورو، même في البحر. هاد البلاصة اللي عجبني فيها تاني حاجة واحدة اخرى، انه فيها هاد المغارات الصغار، soit لتحت soit الفوق، تسمى même زعما واحد يحب يروح يدير des photos احترافيين يخرجوا شابين. تتمتعوا تروحوا معاها في العائلة، sécurité totale، ما تخافوا ما والو. كاين الغاشي، bon ماشي معناتها كي قلت لكم بلاصة نائية ça veut dire ما فيهاش الغاشي ولا لا لا حاجة، وانما ناسها محافظين عليها، ناسها ما يخلوش البراني يدخل غير اذا كان حب يجي يحوس، يعني ما يفسدوهاش. و surtout في هذاك الواد وين قلت لكم كاين parking، déjà d'ailleurs كاين واحد الناس اخوه تماك ساكنين بانيين وساكنين ماهوش بعيد على هذا الغار، ساكنين في les week-ends الجمعة والسبت ما يخلوش كامل les gens يدخلوا، يخلوا غير les familles باش يكونوا à l'aise. Vlog يعني ان شاء الله تشوفوه شباب هايل، يوريكم طبيعة تاع جيجل، منطقة سياحية بامتياز. واذا عجبكم ال vlog هذايا ديروا les j'aime، طلعوا la vidéo explore.